السلام عليكم شباب ورحمة الله وبركاته. اليوم أول يوم هسه صعدنا لهن، صارت قد ما صعدنا لهن الطيور طائرات، بس اكو طير كان وياهن هن كانن عاليات. اكو طير حطه هنا يمنا قريب على الحسينية. هسه ذن الطيور انا من البارحة صايد اثنين، اكو صيد عندي من البارحة اثنين. هذا ماله. هسه شوف ذن الطير هو حطه هناك الطير تاربل كتنصيد. هسه راح اراويكم اياه شلون حط. هذاك شباب اذا تشوفون هذاك الزاج المالي الفوق، بس الثاني هو الطير. هذا تار شايف احنا من البارحة. ذاك التار شوفوا شباب انا ذاب له اكل بلكت ينزل. ذاك طير والله الفوق الزاجل، بس هذا الثاني الابيض تار كله ابيض. احنا يعني البارحة انا هم لازم اثنين، بس عذرون ما قدرت اصور لكم. هسه عندنا هذا حمتار. هسه البارحة راح اراويكم الصيد مال البارحة. صدناهن اثنين دبل. هذا واحد، هذا الزاجل مال البارحة بعد حتى مشكول بتيب. البارحة صدناه وعذرون البارحة كان اكو صيد. البارحة هذا صدناه اول واحد، هذا صدناه. عندك هذا حمل هاي المشكولة ما حاير بعد. هاي حم زاجلة. البارحة حم صدناها طيرة، حم صدناها حم بعد نتيبها. وانا حم يعني ما يعني انا شباب هذا الفرق مال الزواج اللي قلت لكم بيذني بس واحد ظل وحيدا فريدا. هذا ثاني الزواج الشباب اشتريناها اثنين اخوات، اشتريت من واحد جناي الزواج هذا هذني ببشين اثنين اخوات، اشتريت من واحد حم جناية الزواج حم مخاليف. ذن طيرة فحل اشتريت من يم البارحة. عندي ذاك حمين هذاك مخلف تار، ذاك التار حم مخلف جبته وياهم. عندي الماشيات اللي يكون بيهم نطلعن فرق واحد. تعال طبعا نشوف. ذن الماشيات هذا فرق واحد، بس فرق واحد مات لين صعد علي الزاج السمين مرده. هذين هستوهن طلعن فرخ. هذا الطير الزاج الحلو يعني فرخين هستوهن يلا طلعن البارحة واحد واليوم واحد. شباب ذن هسه الطيور حمين جاي ياكلن. اليوم ماكو ما حصلنا صيد لان احنا العصر هسه صاعدين. الصبح ما صعدنا لهن، بس انا صايد يعني مال البارحة اثنين. هو شلون راح انا مروح واحد احمر من الزواجل، واخو هذا الخضراوي شوفونه هذا اخوه الاشعل باحمر قلت لكم بيه. يعني صار هو طلعته من جوا طيور وحمات يعني بحدا مات فجأة. مخلف هاي البصراوية شاكلها لان قامت بس تلعب كانت تطير علي الدوخ. هذا الفرق مال الزواجل. هسه مطلعنا هسه راح ننظف السطح همين شباب واخلي المي يسبحن اليوم، لان الزواجل حم صعدات هنا الطيور. هذني لا هذولاك مطيرين لي غاد من يمنا. راح اراويكم الاحمر الفرخ الصدناه تذكرونه قبل قلت لكم لان مو كان يارج حم عالجته طابت رجله. ذاك يمكن بالبرج اذا تشوفونه جاي ياكل ذاك. هسه راح اراويكم وياه واراويكم الطيور الفرخات مال البصار وشون كبرن. هذن شباب الفراخ عازل هنا بوحدن يدشرن شوية عينن على السطح حتى ابقى اطلعهن بعد نطير بينا. انا هذا الاحمر مال صدته حم بعدنا جاي اخرج بيه جديد، وهذا الثاني حم فرخ عندي. ذن الافراخ من مالات الطيور عازل بحد ذاك البصراوي. ذن الافراخ هذا الاحمر كش ما بيه كان يعرج. هسه حم بعدنا راح يصير جلدنا يعني جلد فرخ. هذا الاحمر الصدنه. هذا تار فرق جبناه. هذاك الزاج البارحة مال الصيد هو وذيك الزاج للشاكلين. لان الزواج الحمر تقولوا له صور لنا على الطيور هم قلت اليوم اصوركم. عندي ذيك الطيرة جوا قافة باكر ينزل مقطع عن البلاول. شباب هاي الطيرة حمين بيضة هسه جواها بيضتين. هذن الزواج الاخوات قلت لكم جبتهن من هذا الجناي الزواج الحنبا عليان. هن مخاليف والله بس بعدهن يعني يوقفن علي ببكين اثنين اخوات عجبني شي اخوات اثنيناتن سوية.
هذا الزاج الأحمر لي هسه بعده ما زاوج. بلكة يزوج هاي الزاج لحم صدناها البارحة. هذا اخو ذاك الفرخ اللي قلت لكم عليه. هذا اخو ذاك الفرخ اللي قلت لكم عليه. ذن الطيور هسه جاي ياكلن العصر. هذا طلع. هذا المزوج هاي الطيرة الماشية الأصلية. بلكت هسه حم نحصل لنا صيد لان هي العصر هسه مطيرين. انا ذنيك صدتهن المغرب وما قدرت اصور لكم اعذروني يعني. هذا حم زاجل هن اثنين زواجل. بس انا حم احتبار يعني ما صايد لان اثنين انا مروح روحت واحد ومات واحد بيومته باليوم نفسي تلك قضيت بيه. بس والله الله عوضنا بذني اثنين. هذا الزاجل وحم هن اثنين زواجل. ذاك البصراوي حم جديد هستوني اشتريته. هذا بصراوي شوفونه شباب. هذا بصراوي هسه. هاي الزاجلة الحمراء من الزواج الحمر. انا اطير بالفرخات يعني جاي اخرج بين هذاك الاحمر وذنيش يعني العازل جاي اطير بين مرات ظهريه المحد بطير. لان تعرفون انتم الفرخ اي طير يطير فرخ جديد قبل هنا نصير شغلتنا هنا كلها حروب. هذا الفرخ الزواجل. هذا ابوه الاسود وهم نثيه وطويرني زاجله وطويرني. انا منتظر مبكت ينزل حمون طيرهن مطيار. هذا الزاج اللي يزق للفرخات مالاته. وبقى واحد هنا كان اثنين بقى بس واحد. لهنا شباب ان شاء الله عجبكم هذا المقطع. واذا عجبكم سووا له لايك وباكر ان شاء الله ينزل مقطع طيور. انا حبيت اراويكم الصيد مال البارحه لان تعذروني لان ما صورت لكم ولا تنسون تشتركون بقناتنا الثانيه مال التحديات. انا كرار في امان الله وحفظه. وانتظروني يعني باشر راح ينزل مقطع عن البلابل. في امان الله.